السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم غادي نشوفوا شحال شاط ليا في السيمانة الرابعة، وناخذ مصروف السيمانة الخامسة ونشوفوا شحال شاط ليا في السيمانة الخامسة، فبقاو معايا حتى الاخر. Donc اول حاجة غادي نبداو فيها في الفيديو ديال اليوم هي نشوفوا شحال شاط ليا في السيمانة الرابعة ديال ماي. بالنسبة للسيمانه الرابعة ديال ماي فانا ما شاط ليا منها والو، وانا زدت هزيت من l'enveloppe ديال rollover 5 دراهم باش كملت المصروف ديال السيمانة الرابعة. Donc كانوا عندي مصاريف فيه بزاف، donc كيف ما كتشوفوا هنايا فانا ما غادي ندير في هاد l'enveloppe والو، انا كنت déjà خديت منه 5 دراهم، donc غادي نقيدها هنايا. بالنسبة للسيمانه الرابعة donc خديت 5 دراهم وكان عندي في l'enveloppe 105 دراهم، donc دابا بقات عندي فيه 100 درهم. وقبل ما ندوز باش ناخذ مصروف ديال السيمانة الخامسة والاخيرة في شهر ماي، فانا غادي نقيد هادشي اللي خسرت في la liste. Donc بالنسبة للسيمانه الرابعة كان ال budget ديال transport 60 درهم، فانا خسرتها كاملة. كان ال budget ديال les courses 60 درهم، فانا خسرتها كاملة ما شاط ليا منها والو. وبالنسبة l'enveloppe ديال هدى فانا خسرت 55 درهم، يعني فت ال budget ديالي اللي هو 50 درهم ب5 دراهم، donc هي ال5 دراهم اللي هزيت من rollover. Donc بالنسبة لل rollover السيمانة الرابعة كان ال budget هو 170 درهم، فانا هنايا خسرت 175 درهم، يعني فت ال budget ديالي ب5 دراهم. Donc غندير هنا ناقص 5 دراهم، هكا ملي غادي نجي نحسب ال total تعطيني 100 درهم. دابا غادي ندوزو باش ناخذ مصروف السيمانة الخامسة. بالنسبة للسيمانه الخامسة فهي فيها فقط 3 ايام، donc بالنسبة للبيوس غناخذ 30 درهم، كورس 30 درهم، وبالنسبة l'enveloppe هنايا ديال هدى فالمصروف ديالو هو 50 درهم. Donc ال total المصروف ديال السيمانة الخامسة هو 110 دراهم. وغادي نبدا ناخذ دابا الفلوس من ال classeur ديال les factures. Donc قلنا بالنسبة لل voiture فانا غادي ناخذ 30 درهم، يعني هنايا غادي ناخذ الفلوس اللي بقاو ليا بما ان هذه هي اخر سيمانه. Donc انا كنحط الفلوس نيشان مع السيمانة مع الشهر، يعني في السيمانة الاخرى فانا كنهز داكشي كامل اللي بقى اللي كيكون هو داكشي اللي انا مقيده في la liste. Donc خديت 30 درهم من voiture، 30 درهم من les courses، وبقات ليا 50 درهم في هدى هي اللي غادي ناخذ. Donc هنايا ال classeur ديال les factures كيف ما كتشوفوا خوا، وغادي نزيد ناخذ هاد 55 درهم ديال toiletries حيت باغا نشري بهم شي حاجات بحال bain douche، bain de bouche، و الزيت ديال جونسون. المهم هاد l'enveloppe دايرة غير هاد التخربيق هادشي ديال ال skin care وداكشي. Donc غيكون هذا هو ال total ديال المصروف ديالي اللي هو 170 درهم ديال السيمانة و105 دراهم ديال داكشي اللي خاصني ناخذ كما كتشوفوا. Donc هاد الفلوس هادو هما اللي غادي ندير في بزطامي وغادي نصرف منهم السيمانة كاملة. بالنسبة للسيمانه كيف ما قلت لكم الخامسة ديال ماي فهي فقط فيها 3 ايام، فيها غير 3 ايام، داكشي علاش المصروف ديالها قليل. المصروف ديالها 110 درهم ماشي 170 درهم اعتذر. Donc 110 دراهم زائد 55 درهم ديال l'enveloppe toiletries. انا هنايا كنقسم الفلوس ما كنديرهمش كاملين في بلاصة واحدة حيت دو الجيوبه صراحة عندي شوية مزيرين، هما مزيانين حيت ما كيبانوش، يعني الواحد لما قلبش مزيان ما غيبانوش ليه، ولكن ملي كتجي تجري هكا 20 درهم كيخرج لك هداكشي كامل. ودابا بما انها دازت السيمانة اي 3 ايام ديال السيمانة الخامسة، فانا هنايا غادي نشوفوا شحال شاط ليا في السيمانة الاخرى ديال ماي. Donc كيف ما كتشوفوا شاطت ليا فقط 5 دراهم، يعني هاد السيمانات الاخرين ديال ماي دازو عندي شوية مزيرين، كانوا عندي بزاف ديال المصاريف ديال التقضيه وداكشي، donc خسرت بزاف. وما شيطش، وهذا الشهر هذا تقريبا هو اكثر شهر اللي ما شيطتش فيه مقارنة بالشهور الاخرين. يعني كاين شهر اللي كنت كنشيط فيه حتى 195 درهم، 180 درهم. هذا الشهر هذا فانا شيطت فقط 105 دراهم. donc بالنسبة للسيمانه الخامسة قلنا شيطت 5 دراهم، شيطتها من l'enveloppe ديال هدى. donc غنقيدها plus 5 دراهم، وال total عندي دابا 105 ديال الدراهم اللي شيطت في الشهر ديال ماي. donc غادي نكتبها هنايا. بالنسبة لهاد les listes كيف ما كنقول لكم فانا كنجمعهم كنخليهم، يعني مني بديت هاد la méthode وانا كنجمعهم ديال شهر février، mars، avril، mai. وهاد الفلوس هادو دابا اللي عندي في l'enveloppe ديال rollover اللي هي 105 دراهم، فانا غادي نقسمها معكم من بعد. donc دابا غادي نعمر la liste ديالي. بالنسبة للسيمانه الخامسة ديال ماي فانا خسرت 30 درهم ديال البوس كامله. وبالنسبة لهاد l'enveloppe هذا فانا شيطت منه في هاد الشهر 15 درهم. بالنسبة les courses، بالنسبة للسيمانه الخامسة فانا خسرتها حتى هي كامله. وبالنسبة للشهر كامل فانا شيطت 32 درهم من les courses. يعني هنا في الاخر ديال الشهر كنجمع les totals. بالنسبة l'enveloppe ديال هدى السيمانة الخامسة فانا خسرت 45 درهم، بقات ليا 5 دراهم. donc شيطت من l'enveloppe ديال هدى في شهر ماي 48 درهم، وخسرت 202 درهم من اصل 250 درهم. وبالنسبة لل rollover السيمانة الخامسة كان المصروف ديالها هو 110 دراهم، فانا خسرت 105 دراهم وشيطت 5 دراهم. وهنا غادي ندير ال total شحال شيطت في le mois ديال ماي اللي هو 105 دراهم ماشي 100 درهم، وكان ال budget ديالو هو 1040 درهم من اصل 2000 درهم، حيت الشيء الاخر كيمشي للادخار. donc دابا غادي نشوف هاد 105 دراهم فين غادي نديرها. صراحة انا كنت معوله انه شات ليا اكثر، ماشي مشكل من ما شاتش ليا اكثر، فانا غادي نديرهم في l'enveloppe ديال shopping. كيف ما كنت قلت لكم انا هاد الصيف هذا قررت انني نشري بزاف ديال، يعني نشري حويجات ديال الصيف. يعني بغيت نبدل style شوية، وعاجبيني الصراحة واحد les ensembles ديال المحجبات، donc بديت كناخذ منهم. déjà خديت واحد وان شاء الله ناوية دابا ناخذ واحد. كيف ما قلت لكم فانا غنحط هاد الفلوس هادو في shopping. donc بالنسبة لل clothes او للحوايج كيف ما كتشوفوا انا déjà عندي فيه هنايا 20 درهم كانت شاطت ليا من المرة اللي فاتت، وغنحط فيه 100 درهم كاملة. donc عندي فيه دابا 120 درهم. 120 درهم oui ما كافيانيش باش انني ناخذ ensemble. تقريبا l'ensemble كيدير 180 درهم باش خديت l'ensemble ديالي الاول. donc 180 درهم، انا يلا عندي 120 درهم، خاصني مازال 60 درهم. ولكن ان شاء الله دابا مع نسالي هذا الفيديو غادي يبدا الفيديو الجاي ديال المصروف ديال عفوا تقسيم الميزانية ديال جوان، فانا غنزيد نحط في هذاك l'enveloppe. بالنسبة ل5 دراهم اللي شاطت ليا فانا حطيتها كيف ما كتشوفوا هنايا في parfum. donc déjà كانت عندي فيه 55 درهم وحطيت فيه هاد ال5 دراهم هكا باش تولي عندي 60 درهم. ان شاء الله ناويين ناخذ ريحه اخرى. donc هذا ما كان بالنسبة لهاد الفلوس هادو اللي شاطوا ليا. صراحة كنت معوله انهم يشيطوا ليا اكثر، يعني كل ما شيطت اكثر كل ما كنفرقهم على حوايج اخرى. وهنايا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله اللي غيكون على تقسيم الميزانية ديال شهر 6. وسلام عليكم.